صباح الخير عليكم. جوني بزاف لي كومونتير في هاد اليامات الاخرين على لي بارفان، لي بون بارفان بور هوم اي بور فام كونسيرنون لا سيزون ديفان. داكور، اليوم انا جيتكم جيتكم بعد لي بارفان اللي راكم ديمونديتوهم لي في ما نقدرش نريبوندي لكل واحد في سور الكومونتير. الوغ انا واش درت؟ قلت ندير لهم فيديو خير. بون بلا ما نطول عليكم في هاد لا فيديو، قلنا لي ميور بارفان بور هوم نبداو بهم. عندنا لو بارفان بلو شانيل. Le Chanel صح هو un parfum citronné mais on peut utiliser في la saison d'hiver. كاين بزاف تقول لك علاه شغل هو un parfum citronné. Je pense que c'est parfum d'été. نقول لهم لا même كاين des parfums citronné يكونوا des citron intense mais يكون citron léger. فوالا نزيدو نروحو لا نوي دلون في صالون. لا نوي دلون parmi les meilleurs parfums. Mais de préférence, on a عنديش في المغازان la nuit de l'homme intense, mais de préférence تكون la nuit de l'homme intense parmi les meilleurs parfums. نروحو دوكا لديور. ديور عندهم هدية Grey Mountain parmi les collections privées تاعهم, mais c'est un parfum bon هو épicé boisé. و l'utilisation تاعو de préférence يكون la personne هذيك تكون fumeur. نزيدو نروحو نفتحو ثاني ديور Bois d'argent parmi les meilleurs parfums. Collection privée. وهذه ديور اون انتونس. فوالا هادو هما لي بارفان اللي نقدروا نيتيليزيوهم بورهم، نقدروا نيتيليزيوهم في الشتاء. فوالا دوكا نروحوا ديريكتومون لي بارفان بور فام. لي بارفان بور فام عندنا بلا كوبيون ليتيليزاسيون تاعها في الشتاء مليحه. عندنا تريزور ميدنايت روز. ميدنايت روز تريح فلورال اريا غاز مليحه. لا كوبيوم تريح شوكو اريا كافي تاعها بلوس الي ديمي سكريت. بون عندنا غود جيرل كارولينا هيريرا معروفه مازالها طونبونس. عندنا هديه في جديد ماي واي تاني شابه. مودرن برنسس لون هاد لي بارفان هادوما جايين سكري تما في ليتيليزاسيون تاعهم نقدر نيتيليزيهم في الشتاء. عندنا لامبيراتريس دوتشي غابانا لي فرويتي سكري. وقلنا كما قلنا tout ce qui est boisé, tout ce qui est épicé, tout ce qui est sucré on peut utiliser في la saison d'hiver. Plus en dernière عندنا la nuit trésor Lancôme وعندنا la Vive. هادو ما كامل نقدروا نيتيليزيوهم في هاد لا سيزون. كاين بزاف تقول لي انا كي تجي عندي يعني الغلطه اللي تكون فيها لا ماجوريتي تاع العباد تجي لي تقول لي ندي في قرعه صغيره، ندي في 30 مليلتر باسكو نفدا معايا في الصف ونمشيها معايا نقول هادي سي اون فول. على ما تديش قرعه كبيره وتدي قرعه صغيره فارغه وبعد ما الكبيره هذيك عمرها في صغيره هكذاك تقدري تيتيليزي بيان. كاين بزاف اللي تغفل على البارفان تاعها تقول لك انا كي نخدم في قرعه صغيره يخرج لي مليح وبنا ايكونوميك سي فو. يعني كي تخدموا في قرعه كبيره يعني احنا الغلط تاعنا تاع القرعه الكبيره تاع 100 مليلتر لو بارفان يخرج فريمون ستابل وبارابور لو بتي فلاغ هكذا. بليس حنا في الماغازان هنا ديالنا نديروا لهم دي زوفر. عندنا قرعه كبيره كيديرها هذيك دوبل كونسونطراسيون خلصها 1900 عنده اون دوز غراتويت. En plus l'objectif de la carte fidélité تاعو يطلع directement plus rapidement parce que علاش حنا la carte de fidélité تاعنا حنا l'objectif ديالها 3000 دينار. يعني quand vous atteindre l'objectif de 3000 دينار vous avez une bouteille gratuite en double concentration. Voilà. Bon كاين بزاف اللي تاني قريت لي كومونتير تاعهم وقالوا لي بلي لا دوبل كونسونطراسيون ما عندها aucune valeur. حبيت نقول لكم بلي في لي ماغازان لو كنت تشرو عندهم يعني ça dépend واش من لي ماغازان و ça dépend واش من لو برودوي. فهمتي؟ دير في بالك بلي الا دار لك دوبل كونسونطراسيون راح يحسب لك دوبل بري ماشي كيما حنا نزيدو 300 دينار بك على لو بري افيشي. هذا ما كان بون. كاين دي كوز هاد لي كوز ما نحكوهمش هكذا سور فيديو. لي كوز هادو ما نحكوهم حتى كيجي عندنا لو كليون هنايا. حبيت نقول لكم عفسه يعني في لا فان تاع لا فيديو بلي الانسان كي ما يكونش عنده ايدي على كاش عفسه دو بريفيرونس ما يطرحهاليش في لي كومونتير. وانا ماذا بيا في لي كومونتير يجوني الناس
يجوا يسقسوني كونسيرنون البارفان زعما ما تجيش باش زعما طيح من البرودوي ولا طيح من النافسه، يعني صح صابوها باللي صح كوم لا دوبل كونسونطراسيون هكذا. بون لحقنا لا فين تاع الفيديو تاعنا اليوم، ان شاء الله تكونوا استفدتوا معايا. انا نخلي لكم اللين تاع الفيسبوك تاعي لتحت، اللي يحب يسقسيني كش عفسه ولا يتفضل تما باسكو الانستغرام راح لي. فوالا الى عندكم ديك دوطخ كيسيون اخرين تبوزيوهم لي سور الفيس ولا سور كومونتير يا با دو بروبليم، نعاودو لكم ان دوطر فيديو هكذا. السلام عليكم.